وفاة شخص أثار حادث اصطدام في قطار الحرمين. مرحبا بكم، أرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل لكم كل جديد إن شاء الله. أفادت شركة المشاريع السعودية الأسبانية للقطارات المشغل قطار الحرمين السريع يوم السبت إنه عند حوالي الساعة 9:05 من صباح هذا اليوم وقع حادث اصطدام مؤسف لشخص كان متواجد بطريقة غير نظامية على مسار الخط الحديدي على بعد حوالي 4 كيلومتر من محطة مكة المكرمة، حيث أدت هذه الحادثة إلى وفاته، وباشرت الجهات المختصة الحادثة في حين. إن لله وإنا إليه راجعون.